عمرك سألت نفسك مين اللي بيكتب اعلانات اورنج؟ الحقيقة ان الشخص ده مش مجرد حد كاتب سكريبت، ده شخص ذكي جدا قرر يكسر كل قواعد الاعلانات المبهجة ويواجهنا بالحقيقة اننا بنكبر والسنين بتمر وان الاغلب المنتخب بتاعنا مش مؤهل كفاية. وفي اعلانات اورنج المونديال 2026 احنا قدام استراتيجية اسمها راديكال اونستي، يعني الصراحة المطلقة. فبدل ما يبيعوا لنا احلام وردية زي باقي الاعلانات، قرروا يلمسوا اوجاعنا الحقيقية، زي مثلا لما يقول لك مواليد كذا بيتفرجوا من الانعاش، او الحلاق اللي بيقول حلقة تكمل معاك يا كابتن لدوري المجموعات. في الواقع هو هنا مش بيسف، ولكنه بيستخدم السخرية من الذات علشان يبني ثقة معاك، وانت كمشاهد تقول ايوه فعلا وتبدا تصدقه فورا، لان جواك انت عارف ان ده الواقع، والاعلان اللي وجهك ليه صح كان اعلان اورنج. حتى في نهايه الاعلان ظهر سلوجان لكل الشكاكين المره دي مطولين، وده علشان يجمع بين احساس الشك وينهيه بالتشجيع الجماعي، وده خلق رابطه قويه بين الجمهور والبراند ككيان واحد. فهم فاهمين هنا ان الصدق بيجيب ولاء. وعلى الرغم اننا في عصر الاي اي اللي بيعمل لنا اعلانات مثاليه لدرجه ان هي ممكن تكون مصطنعه، اعلان اورنج حب يركز على المشاكل فعلا ويربطها بسخريه القدر. وده سر قوه اي براند في وقتنا الحالي، انه ما بيحاولش يكون مثالي، بيحاول يكون حقيقي. شاركوني رايكم في الكامبين دي. انا عبد الرحمن عادل بقدم محتوى عن البيزنس والماركتنج. لو حابب تسمع اكتر تابع فيديوهاتي. شكرا جدا ليكم.